الدكتور التيجاني وتقيته الفاضحة. وحتى مات رسول الله يوم الاثنين في الصباح. قام التيجاني بالاستهزاء من عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ولما أنكر عليه ذلك استخدم التقية وقال: سيدنا عمر. فبعثت عائشة إلى أبيها تبحث عنه في السنح، كان نائما مع زوجته يقول بالسنح، وبعثت حفصة إلى أبيها عمر، فوصل عمر بالأول ومنع الناس من الدخول إلى بيت الرسول، وأقسم بالله أنه ما مات محمد. هذا الملهم، هذا العبقري، هذا الذي ينزل القرآن بتأييده يقسم بالله كذبا أنه ما مات محمد. تأدب مع عمر. أقولها يقسم بالله كذبا لأنه ما ميت محمد. تأدب يا كذاب. يتأدب مع عمر، لا يتأدب مع الصحابة. يتأدب مع الصحابة. قولوا له هذا الكلام، قلت له لا يتأدب مع الصحابة. أحسن. إذا استطعت أن تقول أنت يعني بعبارة تأدب على كل حال هو هذا قناعته، لكن لا يتأدب مع الصحابة. طيب الله يبارك، تأدبت مع الصحابة. سيدنا عمر بن الخطاب ما اكتفاش بهذا بالحلف بالقسم الغير صحيح، خليني نهذب عباراتي الغير صحيح، فهدد كل من يقول بموته بقطع رأسه.